السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما سبب شخير القطط؟ أو ما يسمى أعزائي باسم آخر الخرخرة أو القرقرة أو الهرهرة. فبالتالي أعزائي هذا الأمر نوعا ما شائع بين القطط بشكل كبير جدا. فبالتالي أعزائي هي صوت تصدره القطة عند شعورها بالفرح والطمأنينة، وأيضا يكون نوعا ما دلالة على السرور، وأيضا عند اقترابها من أصحابها القطط والمفضلين لديها من البشر. وأيضا الخرخرة تصدرها نوعا ما أو أحيانا القطط المريضة عند شعورها بالاكتئاب للأسف، وعدم قدرتها على القيام ببعض الأنشطة الطبيعية واليومية بالنسبة لها، أو نداء لتلبية الشراب والطعام والعطش والجوع. إلى اللقاء.